السلام عليكم أصدقائي، معكم أيوب، سعيد جدا بتقديم شروحات وحلول لبعض مشاكل الويندوز. فيديو اليوم سيكون حل مشكل الفول سكرين عند تغيير الريزولوشن في الألعاب. هذا المشكل يكون على شكل شريط أسود في جانبي اللعبة، وفي بعض الأحيان يكون حتى في الأعلى والأسفل. الحل أصدقائي سهل جدا، ما عليكم سوى الذهاب إلى مربع البحث ثم كتابة ريجيديت، ثم يس، ثم الذهاب إلى لوكال ماشين، ثم التوجه إلى سيستم، ثم current control set، ثم control، ثم الذهاب والبحث عن graphic drivers، ثم الذهاب إلى configuration، ثم ستجدون بعض الملفات. نذهب إلى الملف الأول، ستجدون داخله ملف آخر فيه اسم 00، نضغط عليه ثم نذهب إلى سكالين، دبل كليك، ستجدون في الغالب قيمة 4، سنحولها إلى 3. نفس الطريقة على الملفات الأخرى، سكالين 3. ربما تجدون ملفات أخرى في حاسوبكم على حسب كرت الشاشة المتواجد عندكم. أنا لدي كرتا شاشة انتل و AMD. وهذا كذلك 3، وأيضا هذا هو الأخير 3. وبهذا نكون قد أصلحنا مشكل الريزولوشن. ما عليك سوى إعادة تشغيل الحاسوب. كما تعلمون لا يمكنني تسجيل الألعاب عن طريق كامتازيا، بل يجب استعمال برنامج آخر. سوف أشغل اللعبة وسوف ترون اختفاء الشريط الأسود. الآن بعد أن دخلنا إلى اللعبة سنغير الريزولوشن في الفول سكرين مود لنجرب هذا. كما ترون أصدقائي، رغم تغيير الريزولوشن تبقى اللعبة فول سكرين ولا وجود للشريط الأسود في جوانب اللعبة. وبهذا نكون قد انتهينا من شرح اليوم. إذا أعجبكم الفيديو أصدقائي لا تنسوا دعمنا بلايك وسبسكرايب ليصلكم كل جديد، وتستفيدون من شروحات لحل مشاكلكم التقنية.